حاجة تانية غالي؟ الله ده. ماشي يا باشا. انت بتعمل ايه؟ ايه يابا بتعمل ايه؟ يا باشا الفارق الفارق بقى بيرجع دلوقتي. وايه اللي فارق؟ فارق البيت بيرجع. ايه اللي دلوقتي فارق البيت بقى بيرجع؟ ازاي يعني؟ دلوقتي انت بتاخد البيت بترجع الفارق، بتاخد البيت ده من كسره لك وبتسيب الفارق وبتاخد البيت. ده ازاي ده؟ اول مرة نعرفوها الكلام ده. ده النظام الجديد يا باشا. ده النظام الجديد. مش انت مش عايز ب 10؟ برضه شغال برضه. يا باشا انت كده كده مش هتقليه. يا عم قليه انا مكسره في البيت. يا باشا ده النظام الجديد. وبعدين في حاجة كمان، في حاجة كمان. انت ممكن تاخد 8 بيضات وتاخد معاهم كرتونة هدية. يعني ترجع لي فارغ 8 بيضات وتاخد كرتونه هديه. ده يعني اول مره نشوف الكلام ده. النظام ده طالع جديد يا باشا. النظام ده جديد. ايه على حظنا احنا النظام ده؟ ترجع فارغ 8 بيضات وتاخد كرتونه هديه. طب ما دي حاجه مصلحه ليك يا باشا. طب ماشي يا عم. يعني زود لك عليهم 2. هاتي كمان 2. كمان 2 وهتاخد كرتونه هديه. ماشي يا باشا. طب خد يا باشا كسره مع بال ما انت كنت عايز ايه تاني؟ لانشون؟ اه كسره مع بال ما نجيب لك لانشون يا باشا. عايز بكام لانشون؟ هب 5. ماشي يا باشا. ده هو ازاي كسرهم عبال ما نجيب لك اللانشون يا باشا. كسر الاثنين دول هنا. لا يا عم النظام ده جديد يا عم. وبعدين ده مصلحه ليك. ده انت هتاخد كرتونه هديه لما نشوف. على مالك يا غالي؟ على مالك يا باشا؟ وايه تاني؟ في اندومي يا باشا عندك. شوفها بص عندك في الكرتون كده يا باشا. الله ينور عليك. كده مبروك عليك. كده 8 بيضات. انت كده كسبت كرتونه هديه يا باشا. الله ينور عليك. ماشي اتفضل يا صاحبي. الكرتونه هديه مبروك عليك. ده اللي هو ازاي ارد عليها دي ولا اعمل فيها ايه؟ يا باشا كرتونه هديه. انت مش كسرت البيض. انا عايز كرتونه بيض. يا باشا كرتونه اهي. انت برجع لي فارغ. عديك كرتونه مليانه. انت برجع لي بيض فارغ. بيض فارغ. عديك كرتونه فارغه ولا مليانه؟ اكيد كرتونه فارغه. في ايه؟ وبعدين مش انت اللي كسرت البيض؟ هو انا اللي كسرته؟ حضرتك انت اللي كسرته. انت مكسر ربع وانا مكسر 2. طيب يا عم ايه المشكله؟ مش انت مكسر معايا؟ كده يبقى الحساب 25 جنيه يا باشا. عايز حاجة تانية؟ ايه تاني؟ ايه يعني انا مش فاهم يا باشا. ماشي ما انت استفدت يا باشا. ما انت خدت كرتونة واستفدت. هو ايه المشكلة يعني؟ ماشي هنعمل بقى. هرد عليها دي ولا اعمل ايه يا عم؟ ليه طيب كده يا باشا؟